السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إخواني الكرام، وإحنا بنتكلم عن الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله تعالى أشرنا إلى الأبدال. الموضوع ده أثار تساؤلات كتير من الإخوة إن هم عايزين يعرفوا شوية تفاصيل عن موضوع الأبدال ده، علشان كده النهاردة اخترت إن أنا أتكلم مع حضراتكم عن هذا الموضوع. الأبدال لهم معنى عند علماء السنة ولهم معنى عند الصوفية. الصوفية بيرتبوا الأولياء إلى طبقات، عندهم ترتيب طبقي للأولياء، يعني لما بيصل شخص إلى مرتبة الولاية بيبدأ يترقى في مراتب أخرى. من هذه المراتب مرتبة النجباء، وهم صفوة الأولياء وعددهم 313، وبعدين النجباء دول منهم 70 بيسموا النقباء، والنقباء دول منهم 40 بيسموا الأبدال، والأبدال دول منهم 7 بيسموا الأقطاب على أقطاب العالم السبعة، والأقطاب السبعة دول منهم 4 بيسموا الأوتاد، وبعدين في القطب الأوحد أو الغوث الذي إذا استغيث به أغاث. الكلام ده على وفق الترتيب الطبقي عند الصوفية. ولكن الحقيقة يا إخوانا إن موضوع الأقطاب والأوتاد والأبدال والنجباء والكلام ده ورد فيه عدد كبير جدا من الأحاديث. الأحاديث دي جمعها الإمام السيوطي في كتاب اسمه الخبر الدال على وجود القطب والأوتاد والنجباء والأبدال. جمع فيه عدد كبير جدا جدا من الأحاديث، ولكن كل الأحاديث التي رويت في هذه الطبقات كلها لا يصح منها شيء عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، كلها تدور بين الموضوع أو الضعيف جدا أو الضعيف. كل الأحاديث المروية في الموضوع ده وجمعها الإمام السخاوي في كتاب المقاصد الحسنة وبين ما فيها من علل. وكذلك قال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى أن هذه الموضوعات لم يصح منها شيء عن النبي صلى الله عليه وسلم، وكذلك قال شيخ الإسلام ابن تيمية، وكذلك قال الإمام أبو بكر ابن العربي، وكذلك قال الشيخ الألباني في السلسلة الضعيفة، وكذلك قال الشيخ الأرناؤوط في تحقيق المسند، وعدد كبير جدا من علماء الحديث بينوا ضعف كل ما يروى في هذه الأشياء، سواء القطب أو الأوتاد أو النجباء أو النقباء أو الكلام ده كله، ما عدا الأبدال. الأبدال روي فيهم عدد كبير جدا من الأحاديث، جمعها الإمام السخاوي في كتاب سماه نظم اللآل في الكلام على الأبدال. وكل الأحاديث التي رويت عن الأبدال مرفوعة إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يصح منها شيء. ولكن موضوع الأبدال ده على وجه التحديد ذكر فيه أثر إلى علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه. هذا الأثر رواه علي بن أبي طالب مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم، يعني قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وهذا الحديث المرفوع ضعيف لأنه من رواية شريح بن عبيد الحمصي، هو كان في جند الشام وروى عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه، ولكنه لم يلقى عليا، لذلك فحكم العلماء بضعف هذا الحديث للانقطاع بين شريح وبين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه. ده الحديث المرفوع اللي فيه إن سيدنا علي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا وكذا، يبقى ده الحديث الضعيف. ولكن هذا الحديث مروي عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه موقوفا عليه، يعني مش من كلام النبي عليه الصلاة والسلام، يعني سيدنا علي رضي الله تعالى عنه هو الذي ذكر الأبدال. وهذا الأثر عن عبد الله بن صفوان قال رجل يوم صفين اللهم لعن أهل الشام، فقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه لا تسب أهل الشام جما غفيرا فإن بها الأبدال فإن بها الأبدال فإن بها الأبدال. هذا الأثر عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أثر صحيح، رواه عنه عبد الله بن صفوان، وعبد الله بن صفوان لقي علي بن أبي طالب وحدث عن علي بن أبي طالب، ورواه عن عبد الله بن صفوان الإمام الزهري محمد بن مسلم بن شهاب الزهري، ورواه عن الزهري معمر بن راشد. فإسناد الحديث معمر عن الزهري عن عبد الله بن صفوان عن علي بن أبي طالب، ده إسناد صحيح ما في كلام. ورواه عن معمر بن راشد الإمام عبد الرزاق في المصنف، ورواه عن عبد الرزاق الإمام أحمد بن حنبل في فضائل الصحابة، ورواه عن أحمد بن حنبل الإمام الخلال في كتاب كرامات الأولياء، ومن طريقه رواه الإمام البيهقي في دلائل النبوة، ورواه أيضا عن معمر بن راشد الإمام عبد الله بن المبارك
في كتاب الجهاد، ومن طريقه رواه نعيم بن حماد في كتاب الفتن، ورواه أيضا ابن عساكر في تاريخ دمشق، والحديث له متابعة رواها الفسوي في كتاب المعرفة والتاريخ عن عثمان بن أبي زرعة عن أبي صادق قال سمعت علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه يقول الحديث. إذن فده معناه إن الحديث ده مروي بإسنادين، طبعا الإسناد الأول إسناد صحيح وكافي جدا لإثبات هذا الأثر، وله أيضا شاهد رواه الإمام الحاكم في المستدرك وصححه ووافقه الإمام الذهبي أن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال لا تسبوا أهل الشام وسبوا ظلمتهم فإن فيهم الأبدال. إذن فده معناه إن هذا الأثر عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه أثر ثابت، يعني فعلا سيدنا علي صح عنه أنه قال لا تسبوا أهل الشام فإن فيها الأبدال. قال الإمام ابن الصلاح رحمه الله تعالى وأما الأبدال فأقوى ما رويناه فيهم قول علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه بالشام يكون الأبدال. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى بعدما تكلم عن الأوتاد والأقطاب والأبدال والنجباء والكلام ده، بعدما ذكر هذا كله قال فليس في ذلك شيء صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولم ينطق السلف بشيء من هذه الألفاظ إلا بلفظ الأبدال. أما أثر علي بن أبي طالب الموقوف عليه رضي الله تعالى عنه فقال عنه الإمام ابن رجب الحنبلي رحمه الله تعالى وروي عن علي من وجوه أخر فهذا الأثر صحيح عن علي رضي الله تعالى عنه. وقال الإمام الضياء المقدسي في المختارة شريح بن عبيد شامي سمع معاوية ابن أبي سفيان وغيره من أهل الشام ولا أتحقق هل سمع من علي أم لا. الكلام دوت في الحديث المرفوع، إنما الحديث الموقوف بقى قال وصفوان ابن الله ابن صفوان سمع عليا وغيره فكان الموقوف أولى والله أعلم. قال شيخ الألباني رحمه الله ذكر أهل الشام عند علي بن أبي طالب فقالوا يا أمير المؤمنين العنهم فقال لا إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكره. قال هذا منقطع بين شريح وعلي فإنه لم يلقه. ثم قال شيخ الألباني وقد صح من طريق أخرى عن علي موقوفا لا تسب أهل الشام جما غفيرا فإن فيهم الأبدال. إذن فده الكلام في إيه؟ في تصحيح أثر علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه في خبر الأبدال. إذن فسيدنا علي رضي الله عنه أثبت وجود الأبدال، فده خلى بعض العلماء يقولوا إن هذا الكلام ليس مما يدرك بالعقل. يعني منين سيدنا علي رضي الله تعالى عنه عرف إن في حاجة اسمها الأبدال أصلا؟ منين جاب سيدنا علي الكلام ده؟ هذا ليس مما يكون محلا للاجتهاد، ولكن لا بد أن عليا رضي الله عنه سمع هذا الكلام من النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا هذا أثر صحيح موقوف على علي وله حكم الرفع إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. من هنا اتفقت كلمة علماء المسلمين على إثبات الأبدال حتى كاد أن يكون ذلك إجماع بين علماء المسلمين. قال الإمام ابن الصلاح رحمه الله تعالى وأما الأبدال فأقوى ما رويناه فيهم قول علي رضي الله عنه أنه بالشام يكون الأبدال، وأيضا فإثباتهم كالمجمع عليه بين علماء المسلمين وصلحائهم. قال وأما الأوتاد والنجباء والنقباء فقد ذكرهم بعض مشايخ الطرق ولا يثبت ذلك. إذن فهنا فرق الإمام ابن الصلاح بين الأبدال على وجه الخصوص وبين باقي هذه الطبقات. إذن فده معناه أن ثبوت الأبدال أمر ما في كلام، ثبت فيه أثر صحيح عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه، ثم اتفق العلماء على إثبات الأبدال حتى قال ابن الصلاح فإثباتهم كالمجمع عليه. طبعا هنجد بأن موضوع إثبات الأبدال ووصف بعض العلماء وبعض الصالحين بأنهم من الأبدال هذا كثير جدا جدا في كلام السلف، وأنا فقط سأذكر لكم بعض الأمثلة وليس على سبيل الاستقصاء لأن الموضوع هيبقى طويل جدا جدا، سأذكر لكم على سبيل الاختصار الشديد. قال الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى إن كان ببغداد أحد من الأبدال فأبو إسحاق النيسابوري. وقال أيضا الإمام أحمد إن كان أحد من الأبدال فإبراهيم بن هانئ. وقال أيضا ما عبر جسر بغداد أحفظ من أبي زرعة وكان من الأبدال الذين تحفظ بهم الأرض. قال الإمام عبد الله بن المبارك إن كان بخراسان أحد من الأبدال فمعدان. وقال عبد الله بن المبارك أيضا ما بقي في الحجاز أحد من الأبدال إلا فضيل بن عياض وعلي
علي ابنه، وعلي مقدم على أبيه في الخوف، وما بقي أحد في بلاد الشام إلا يوسف ابن أصباط، وأبو معاوية الأسود، وما بقي أحد بخراسان إلا شيخ حائك يقال له معدان. وقال الإمام الشافعي رحمه الله: كان يحيى بن أبي سليم فاضلا كنا نعده من الأبدال. وقال يحيى بن يحيى النيسابوري: إن بقي من الأبدال أحد فحسين الجعفي. وقال الإمام الأوزاعي: إني لأعرف رجلا من الأبدال، فقيل له: من هو يا أبا عمرو؟ فقال: موسى بن أعين الجزري. وقال الإمام سفيان الثوري رحمه الله وهو يتكلم عن الإمام عبد الله بن المبارك، قال: ما بالمشرق ولا بالمغرب له نظير، وله كرامات ظاهرة يقال إنه من الأبدال. وقال عبد الله بن وهب: سمعت حيوة بن شريح يحدث عن عبد الله بن سليمان وكانوا يرون أنه أحد الأبدال. قال شعيب بن حرب وهو يتكلم عن سعيد بن السائب ابن يسار، قال: كنا نراه من الأبدال. وقال صالح جزرة وهو يتكلم عن عبد الله بن عون، قال: ثقة مأمون ويقال إنه كان من الأبدال. وقال بشر بن الحارث: إن قاسما الجرمي من الأبدال. وقال بشر بن المفضل: إن كان أمر الأبدال حقا فالنضر بن أبي لبيد منهم. وقال الإمام يحيى بن معين وهو يتكلم عن يعيش ابن هشام، قال: إنه كان من الأبدال. وقال الإمام أبو حاتم الرازي وهو يتكلم عن أبي نصر التمار، قال: كان ثقة يعد من الأبدال. وقال ابن أبي حاتم وهو يتكلم عن أيوب بن النجار، قال: ذكره أبي، قال أبو جعفر محمد ابن مهران الجمال: كان يقال لأيوب بن النجار أنه من الأبدال. وقال أيضا أبو حاتم الرازي وهو يتكلم عن عبد الرزاق ابن عمر ابن مسلم الدمشقي، قال: كان فاضلا متعبدا صادقا يعد من الأبدال. وقال الإمام أبو زرع الرازي وهو يتكلم عن علي بن أبي بكر بن سليمان، قال: كان من الأبدال. وقال أيضا وهو يتكلم عن أبي نصر التمار: كان ثقة يعد من الأبدال. وقال الإمام وكيع بن الجراح: إن كان أحد من الأبدال فهو محمد ابن يزيد الواسطي. قال الإمام البخاري رحمه الله وهو يتكلم عن فروة ابن مجالد، قال: وكانوا لا يشكون أنه من الأبدال مستجاب الدعوة. وقال الإمام ابن أبي حاتم رحمه الله وهو يتكلم عن محمد ابن الأوزاعي، قال أبو الفضل: وقد أدركت محمد ابن الأوزاعي هذا وما يشك أهل زمانه أنه كان من الأبدال. وقال وهو يتكلم عن إدريس الخولاني، قال إدريس بن يحيى الخولاني: وكان يقال أنه من الأبدال. وقال أيضا وهو يتكلم عن سهل بن مزاحم المروزي، قال: كان يقال إنه من الأبدال. الإمام ابن حبان رحمه الله قال وهو يتكلم عن يوسف الجوال النقاط، قال: وكان من الأبدال. وقال أيضا وهو يتكلم عن أسد بن عيسى، قال: وما كانوا يشكون أنه من الأبدال. قال الإمام الدارمي رحمه الله تعالى: أبو عقيل زهرة ابن معبد زعموا أنه كان من الأبدال. قال الإمام أبو داود صاحب السنن أبو جعفر يعني ابن عيسى: كنا نقول إنه من الأبدال. الإمام النسائي صاحب السنن قال: المستمر ابن الريان الأيادي، قال: ثقة وكان من الأبدال. قال محمد ابن عبد الوهاب الفراء: سمعتهم بالبصرة يقولون القعنبي من الأبدال. الإمام الخلال قال: أخبرني عبد الله بن محمد بطرسوس ويقال إنه من الأبدال. وقال الإمام أبو عوانة: حدثنا أبو إبراهيم الزهري وكان من الأبدال. الإمام معروف الكرخي قال: محمد بن منصور القرشي: قلت لمعروف الكرخي: يا أبا محفوظ، رأيت في هذا البلد إنسانا قد نحى نحو الأبدال؟ فسكت ثم قال: اللهم إلا ما كان من ذلك الذي يقال له بشر اللامي. الإمام ابن عدي قال: حدثنا قران ابن تمام قال: وكانوا يرونه من الأبدال. الإمام ابن منده قال: كان محمد ابن الوليد من الأبدال. الإمام الدارقطني قال: النضر بن كثير السعدي وكان يقال إنه من الأبدال. الإمام
الإمام أبو نعيم الأصبهاني رحمه الله قال وهو يتكلم عن أحمد بن محمد بن عبد الله قال أحد الأبدال والزهاد. وقال وهو يتكلم عن علي بن عبد الحميد العطائري قال وكان من الأبدال. وقال أيضا وهو يتكلم عن أبي بكر المغازلي العابد قال أطبقت الألسنة من الحنبلية والمحدثين أنه كان من الأبدال وله أحوال عجيبة. وقال أيضا وهو يتكلم عن أبي بكر محمود بن الفرج قال من الأبدال. وقال الإمام العجلي الصعق بن حزن قال عارم كانوا يرون أنه من الأبدال. الإمام الخليلي قال وهو يتكلم عن أبي علي عبد الملك ابن العباس قال سمعت شيوخنا إنه كان من الأبدال وله كرامات. الإمام الفاكهي قال وهو يتكلم عن يحيى بن سعيد بن كثير قال وكان يقال إنه من الأبدال. الإمام الفسوي قال وهو يتكلم عن وهيب بن الورد ويقول أهل مكة كان وهيب من الأبدال. وقال أيضا وسمعت مشايخ مصر يقولون كان رشدين ابن سعد المهري عندنا من الأبدال. الإمام ابن أبي الدنيا ذكر إسنادا فيه خطاب الفوزي قال وكان يعد من الأبدال. الإمام البيهقي ذكر جابر بن مرزوق وقال وكان يعد من الأبدال. ذكر أيضا الحارث بن مسلم الرازي قال وكانوا يرونه من الأبدال. الإمام الحسن بن عرفة قال وهو يتكلم عن عمار بن محمد فقال كان لا يضحك وكنا لا نشك أنه من الأبدال. الإمام الخطيب البغدادي قال وهو يتكلم عن إبراهيم بن هانئ قال كان أحد الأبدال. وقال أيضا وهو يتكلم عن أبي نصر التمار قال وكان عابدا زاهدا يعد في الأبدال. وقال وهو يتكلم عن أبي إسحاق الدولابي قال كان يقال إنه من الأبدال صاحب كرامات ورد بغداد زائرا معروف الكرخي. الإمام ابن الجوزي قال وهو يتكلم عن أبي الفتح القواس قال ويقال إنه كان من الأبدال. وقال أيضا وهو يتكلم عن حماد بن سلمة قال وكان يعد من الأبدال. الإمام المزي رحمه الله تعالى قال وهو يتكلم عن الربيع بن نافع قال وكان يقال إنه من الأبدال. وقال وهو يتكلم عن سعيد بن السائب قال وقال شعيب بن حرب كنا نراه من الأبدال. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى قال سمعت أبا عبد الله الصوفي يقول سمعت محمد بن أحمد النجار يقول سمعت أبا عبد الله الحصري يقول سمعت فتحا الموصلي يقول صحبت 30 شيخا كانوا يعدون من الأبدال فكلهم أوصاني عند فراقي إياهم وقالوا لي اتق معاشرة الأحداث ومخالطتهم. وقال أيضا وهو يتكلم عن أهل السنة في العقيدة الواسطية فقال ومنهم أعلام الهدى ومصابيح الدجى أولو المناقب المأثورة والفضائل المذكورة وفيهم الأبدال ومنهم الأئمة. يبقى هنا ابن تيمية بيثبت الأبدال. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى عندما ذكر حديث ليتمنين أقوام أنهم أكثر من السيئات قيل من هم؟ قال الذين بدل سيئاتهم حسنات قالوا وهؤلاء هم الأبدال في الحقيقة. ده كلام ابن القيم. الإمام الذهبي رحمه الله تعالى وهو يتكلم عن أبي نصر التمار قال وكان ثقة سبتا عالما عابدا قانتا يعد من الأبدال. وقال وهو يتكلم عن محمد ابن أسلم الطوسي أحد الأبدال والحفاظ. وقال وهو يتكلم عن أبي معاوية الأسود قال من كبار أولياء الله صحب سفيان الثوري وإبراهيم بن أدهم وغيرهما وكان يعد من الأبدال. وقال وهو يتكلم عن إدريس بن يحيى قال الإمام القدوة الزاهد شيخ مصر المعروف بالخولاني أحد الأبدال كان يشبه ببشر الحافي في فضله وتأله. الإمام ابن عبد البر قال وهو يتكلم عن أبي إسحاق القرطبي اللجام قال إن كان في عصره أحد من الأبدال فيوشك أن يكون منهم. وقال الإمام أبو شامة وهو يتكلم عن الحسن ابن مسلم ابن أبي الجود قال أحد الأبدال. الإمام ابن كثير لما تكلم عن أحمد ابن منصور الرمادي قال وقد صحب الإمام أحمد وكان يعد من الأبدال. وقال هو يتكلم عن أبي الفتح القواس قال وكان ثقة سبتا يعد من الأبدال. قال الدارقطني
كنا نتبرك به وهو صغير. الإمام ابن رجب قال وهو يتكلم عن سعد بن عثمان ابن مرزوق القرشي المصري، قال هو أحد الزهاد الأبدال. الإمام ابن حجر العسقلاني قال وهو يتكلم عن فروة ابن مجالد وكان مستجاب الدعوة يعد في الأبدال، كذا أورده ابن عبد البر وقال ابن منده مثله. وقال أيضا الحافظ ابن حجر العسقلاني وهو يتكلم عن عبد الله بن محمد ابن أبي بكر بن خليل، قال وكان أهل مصر يعدونه من الأبدال. قال وهو يتكلم عن محمد العقبي الدمشقي، قال أحد الأئمة في القراءة وكان يعد من الأبدال. دول يا أخوانا بعض العلماء، يعني دول كده ذكرت لحضراتكم المشاهير من أهل العلم، وذكرت لكل واحد أشياء بسيطة، لأن احنا لو استقصينا ممكن نقعد ننقل حاجات كتيرة جدا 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 في إثبات الأبدال. إذن كما قال الإمام ابن الصلاح رحمه الله تعالى فإثباتهم كالمجمع عليه، يعني لا ينكر أحد من العلماء وجود الأبدال، والأبدال هؤلاء هم صفوة الأولياء. طب إيه معنى الأبدال؟ الأبدال لها معنى عند الصوفية ولها معنى عند علماء السنة. الأبدال عند الصوفية ليها معنى عجيب، وهو الذي يتبدل في صور مختلفة. يعني ممكن شخص واحد يبقى في صورة وبعدين يتحول من صورة إلى صورة، أو يبقى متواجد في عدد كبير من الأماكن بصور مختلفة، وهذا معنى باطل لا يوجد عليه دليل، بل الأدلة الصحيحة متناقضة مع هذا المعنى. ولكن الأبدال عند علماء السنة لها ثلاثة معاني كما ذكرها شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى. المعنى الأول هم الذين قاموا بدل الأنبياء عليهم السلام، يعني كان النبي عليه الصلاة والسلام قائم يعلم الناس ويقيم الحجة على الخلق، ثم مات رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأقام الله عز وجل مقامه من يقومون بعمله، وهم العلماء والعباد والزهاد وأهل الخير الذين قاموا بما كان يقوم به النبي صلى الله عليه وآله وسلم. المعنى الثاني أنهم سموا أبدال لأنهم يبدل بعضهم بعضا، يعني كلما مات واحد من هؤلاء الأخيار يخلفه الله عز وجل بمن يقوم مقامه فيبدل بعضهم بعضا. المعنى الثالث أنهم أتقياء وأنقياء، وأنهم عباد وزهاد، وأنهم دائموا التوبة والاستغفار، فهؤلاء الناس الذين يبدل الله سيئاتهم حسنات. يبقى ده معناها عند علماء السنة. طب إيه هي صفات الأبدال؟ صفات الأبدال الكلام فيها هيكون طويل، وهو ده لب الموضوع، لأن أنا أصلا بتكلم ليه عن الموضوع علشان نوصل لهنا إن احنا نتكلم عن صفات هؤلاء الأخيار. الكلام عن صفات الأبدال ده هيكون في الحلقة القادمة إن شاء الله عز وجل، نتكلم عنهم من خلال ما ذكره العلماء في صفاتهم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يكون هذا العمل خالصا لوجهه الكريم، وأسأل الله عز وجل أن يجعلنا من الصالحين وأن يجعلنا من المقبولين. وطبعا مش هنسى أن أذكر حضراتكم أن أنتوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتعملوا إعجاب بالحلقة، وتحاولوا تساعدونا في نشر هذه الحلقة على مواقعكم على الفيسبوك وتويتر وغيره. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.